السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ ما قصرتوا، بس جاي يجن اشتراك، لايكات، بس ما جاي يجن اشتراكات. يجن لايكات هواي بس اشتراكات ما جاي. شباب، راح اطلع لكم الحمر، وهاي شلون صارن. هاي انا سويتهم كلهم كاملات، وهاي القفص مال التور. اول شي خلينا نطلع الحمر، وعندي هذا الطير الزمه مو يطير المقياس زين، بس هذا الطير لزمه، هذا الاحمر، بس اقدر اطلعها. هاي القفاص، بس راح شوي شوي راح اكمل لي فوق اوصلهن. هاي من هنا لي فوق اكملها، بس طبعا انا اطلعهن واطيرهن. يا نبتدي ويا الحمر. بيته جوا هذا. شباب، التور بيضا بيهن، هسه كملن كاملات. وين هاي مالتنا؟ هذا تار غريب، طلع التور هذا شوية. طلعن. شباب، هسه راح اطلع الاحمر اتفه وياه. هاي حمر طايرات. تفيته وياهن، خليهن. لا، خلينا ينزل. شباب، الاحمر المخلف هيجي يحب، ما يحب انت تكشله ما ادري شنو، خليه هو ينزل. خليه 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 الفرة الاخيرة ينزل، خليه. اطلع تار شي. هاي عندكم تارة هنا بيضة، لا تشوفون بيضة. هاي التار، خلينا نجيب حنطة. هاي الزواج هنا حولتهن. طلع هيجي، هسه يرجع. هاي جني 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 جني، زروق. شوية حنطة حمود الطبوبة. هذا طير. هذا اجى بالاخير، خلوهن. شباب، لين سويت ذني بالبرج الطيور قامن يجن. تعال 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 تعال. شباب باعوا. هذا التار نغيره. هاي مالا باوع باع. شباب خلينا ننزلن سوا وطلع التور وياكم، انتظروا ما نطلع التور، الحمر قوي طبعا. شباب لهنا راح اقطع وياكم هذا الفيديو، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر ال like خلينا نصعد اكثر واكثر وانشر لكم فيديوهات اكثر. معكم.